السلام عليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. اليوم جيتكم ب les tranches fraisier، بما ان في موسم la fraise رخيصه، جيت قررت ندير لكم بها gâteau، surtout ال saison على بالنا بلي الناس الكل تشري la fraise. Voilà، هنا جيت نوريكم les tranches، شوفوا كيفاه واحد البنه روعه، واحد ديروها خير من المحلات mille fois. حنعطيكم recette تاع biscuit roulé ما شاء الله. هنا عندنا 120 غرام سكر عادي و120 غرام فرينه وربع حبات بيض يكونوا بحرارة الغرفة. هذا وش فيه la recette تاع ال biscuit roulé. هنا عندنا ربع حبات بيض، نديروا لهم 120 غرام تاع سكر ونروحوا نحطوهم يطلعوا bien في ال batteur، وديروا لهم رشه ملح. هنا الفرينة وريت لكم، زدت لها مغرف تاع la vanille، ولا حبيتوها شوكولا نقصوا 20 غرام تاع la vanille وزيد عفوا تاع الفرينة وديروا كاكاو. Voilà، هنا بعد ما طلع لي القوام مليح ولا لي ابيض بالطريقة اللي وريتها لكم، يزيد ال volume تاع البيض. نجي نقسم الفرينة على زوج دفعات، نفرغ نصف الكمية ونخلط من تحت للفوق. التخلط تاعكم هو اللي يلعب دور كبير. شوفوا بالطريقة هذه، ونزيد نفرغ. وال four déjà تكونوا مشعلينه من قبل على 180 درجه، normalement ما يديباسي لكمش 10 دقائق نتوما وال four تاعكم. كي تشوفوه حمار البسكويت، دوك نوريكم طريقه الطياب تاعو. هنا السنيوه 40 على 30 سنتيم اللي كنت درت لها papier cuisson، ونجي نفرغ الكمية، تخرج لي ورقات صدمة كبيرة تاع l'inox هذو اللي يتباعوا. ونجو ندريسو، حاولوا تدريسوها كل كيما نقولوا الجوية كل قد بعضها، باش ماشي جهة تجيك هابطة وجهه تجيك خشينه. Voilà، ونروح نرماها الطيب. وهنا نجي ندير crème au beurre اللي عندي فيها 200 غرام زبدة ب100 غرام سكر رطب، وندير لها فنجان تاع زيت اللي باش يعاونها تطلع مليح، وخلاها تطلع حتى تولي القوام blanche neige كيما شفتوها. انا وريت لكم البسكوي بعد ما طاب، شوفوا الطراوه اللي فيه، ما يتكسر ما والو، تخدموا به à l'aise. وهنا نروح نوجد الشربات اللي هي فيها 100 غرام سكر ب200 غرام ماء، تحطوها تغلي، déjà درتها معاكم. تحطوها تغلي، كي تغلي تحسبوا لها 10 دقائق وتطفوا عليها. هذا ما كان، هذوما اللي نفوت فيهم parce que درتهم معاكم plusieurs fois. وهذه la chantilly اللي طلعوها بكاس شونتيي وكاس ماء وطلعوها مليح، الماء بحرارة الغرفة normal من العين ولا ما على باليش. هنا بعد ما طلعت لي نجيب l'extrait تاع ال fraise ولا pâte arôme تاع ال fraise، تلقاها تتباع عند اللي يبيع دوزان الحلوى، وتجو تخدموا بها، يبيع لكم هكا القرعة 12,000 ولا كاينه باطه كبيرة. هنا ال crème au beurre بعد ما طلعت لي هكا مليح، نجي نفرغ الكمية هذيك مع الكاس تاع la chantilly ونخلطهم مليح. وهذه هي la crème اللي نقارني بها البسكويت تاعي ولا ال fraisier. شوفوا القوام كيفاه. Voilà، شوفوا البسكوي كيفاه، دوك نبدا نحيلو الكارت، تشوفوه من الداخل كيفاه داير. البسكوي هذا تاع المحلات، صدقوني وصفه ما كومش حتى تندموا عليها، ديروا بها اي tranche حبيتو. هنا الورقة تاع البسكوي تاعي نقسمها على trois parts ويكونوا قد بعضاهم، ماشي وحده صغيرة وحده كبيرة، parce que حيتقرنا فوق بعضاه. شوفوا كيفاه، عفوا سمحوا لي، شوفوا بالطريقة هذه. ونجي نقرنيه، نجيب قرعه، انا القراعي تاع سيدي ربي كل شريته، بصح نخدم تاع البلاستيك. جيت شربت الورقة تاعي مليح، الناس اللي تحبها مشربه. ونجي نفرغ la crème، نديرو ثلاث ورقات فوق بعضهم بالطريقة هذه، ونبدا نمشي. شوفوا كيف نمشي la crème، ومن بعد من نمشاها مليح وتكون متساوية قد بعضها، نجي نفرغ عليها la fraise. هنا كنت نحاول نديرها niveau، ما تكونش جهة طالعه وجهه هابطة. نجي نديرها ب la fraise كيما قلت لكم، ال saison هذي تاع la fraise، تما ديروا رايكم وحندير لكم الوصفات ب la fraise. والناس اللي تسحق الوصفات تاع la fraise ولا عندها اي idée تاع وصفه تاع la fraise، خلي لي في les commentaires، بالك تجيني idée ونديرها لكم. Voilà، ونعاونوا بعضنا. ونجيب الورقة deuxième كيف كيف، نحطها بالمقلوب، ما نحطهاش على الوجه هذاك الطايب كيما راكم تشوفوا فيا. نحطها نشربها ونزيد نحط لها la crème ونكمل اللي ساعه. صدقوني غير وصفه سهلة وديري la pâtisserie في دارك في وقت قصير، ما حاجة نظيفة و propre وعلى بالك دايرتها انتي بيدك. Voilà، شوفوا زدت لها la fraise وحطيت الطبقة الثالثه. شوفوا ال couche الثالثة ندير كمية صغيرة تاع la crème، مسحه خفيفة، دوك تشوفوا. ماشي كيما الاولى والثانيه. الاولى والثانية تكون النسبة تاع la crème كيف كيف، بصح انا شوفوا كيفاه راني ندير في مسحه خفيفة برك، ونروح نحطها في ال congélateur على الاقل 2 سوايع. هنا شوفوا من فوق كنت درت لها شونتي بعد ما بردت 2 سوايع، درت لها la pâte arôme تاع la fraise ودرتها décoration بال mousse كيما وريت لكم. هنا تليفوني كان دار stockage وجيت نقطع. كي تقطعوا الموس تاعكم سخنوه بال chalumeau ولا ديروا ماء سخون ودخلوه في الماء وقطعوا ومسحوا ديما الموس تاعكم، بعد كل تقطيعه امسحوا الموس. هنا جيت نحيت les chutes اللي من ربعة جوانب ونجي نقطع. هنا تحبي بالمسطره، انا ولفت الخدمة تسمى على بالي كيف التقطيع تاعها. Voilà، هذا هو ال fraisier، ما فيه والو. نتمنى الى عجبتكم الوصفة خلوا لي رايكم في les commentaires وديروا like واشتراك اللي ماشي مشترك، ومرحبا بكم. كما قلت لكم خلوا لي des idées واش ندير لكم ب la fraise. السلام عليكم.